بسم الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الموضوع ديال اليوم ان شاء الله تعالى، باذن الله تعالى، هو جلابه deux pièces. جلابه deux pièces وبين ديال الفوقاني ديالها quatre fils. يعني الدرس ديال اليوم هو جلابه deux pièces والقب مغلف. نتوما ردوا لي البال، قب مغلف، كندير copier coller لهذا وكنغلفو، كندوز ليه السورجي ديالو. انتم كتشوفوا، يعني deux pièces، نخدم معكم الفوقاني ديالها، نخدم معكم الداخل ديالها. بداو، بقاو معايا، الله يجزيكم بخير، راه كاين ما يتشاف في هذا الفيديو. بالنسبة للوقيات، كندير câblé فيه ربعه ديال الوقيات وكنزيد واحد نص câblé، يعني وقيه، وكيكفيني جلابه وقميص ديالها. هذا قميص. بالنسبة للعماره، هذه العمارة هذه خدمت تونسيه، درت 9 متر، 9 كافياني ومشيطه، كافيه وشيطه. وهذه الجلابه هذه ماشي نص طوق، لا، الجلابه هابطة لتحت. يعني نقول لكم باش الساعة تشوفوا اشنو اللي كندير في الجلابه الا كانت يعني طواله هابطين عقاد حتى لتحت. هذه بيكون فيها عقاد حتى لتحت، بتكون quatre fils هي لحدها 35 سنتيم، يعني في الصدر، والباقي بتكون العمارة هابطة والعقيات هابطين. بقاو معايا، الله يجزيكم بخير. يعني اشنو اللي كندير؟ الجلابه الا بغيت نخدمها ال quatre fils، اشنو كنوخر ليها؟ يعني شنو كنسبق فيها؟ كنسبق القب والكمام والهبطه والقب. القب ما باش يتزوق، تا هو غادي ندوزو باش نقاد اموراتي مرة واحده. وبالنسبة للقميص غندوزو معكم كاملو. بقاو معايا حتى الاخر، وان شاء الله تعالى كاين ما يدار، و partagez، الله يجزيكم بخير، وخير ان شاء الله جاي قدام. اللهم يسر، اللهم يسر. الكابلي ديالنا هو هذا، الصباط ديالنا كما قلنا، انتم كتشوفوا فين كتضرب البرا، كتضرب في القنت ديالو. انتم باش نخدمو مرتاحين. وكما قلنا، ملي كيكون الصباط مريقل كنخدم على راسي. هذا P 351، كنخدم به المزنزل، كنخدم به المزنزل. ملي كنقول لكم كل حاجة باش كل حاجة تكون عندكم ضوابط ديالها. ردوا معايا البال، الله يجزيكم بخير. donc نخدم الجلابه ونخدمها بواحد الطريقة سلسه، كنسبق كلشي مرة واحده. donc غادي نسبق الكمام ديالي، ندوز الكمام. donc هادي وين نديرها quatre fils، نشوفوا الامور ديالنا كي دايره، واش جاك مزقلات كيزقلوا واش شفتوها. يعني اش غندير دركا بهادشي اللي دركا بنوصل لكم انا باش يكون كلشي واضح. يعني الا كتزقل واحد شوية كدير لها بحال هكا. انتم ردوا معايا البال، راه الفيديو كاين. انتم هانا زدتو بواحد شويه، زدت به هانا. يعني كنخدم وكنريقل، ماشي كنخدم وكنبقى خدامين هكا. ردوا معايا البال، انتم المسائل ديالي هما كتزيان. باقي واحد شويه، يعني خصني نخدم ونخدم مرتاح. باش المسائل يكونوا ناضجين. وهذا كنرجع لديك الضريبة كاين تما، تندوز المسائل ديالي مرة واحدة ونرجع ليه باذن الله تعالى. الكم الثاني ديالي هو كلشي بسهوله. شوفوا الضربة واش جات زوينة، الضربة زوينة ما شاء الله. دوكا غندير الكمام ديال القميص تا هما ندوزهم، يعني غنضرب ضربه واحدة باش ندوز مرة واحدة باش نستافد انا من الوقت وما نضيعش الوقت ان شاء الله تعالى. باش كندير هذه خدمتي انا اللي كندير، كندوز مرة واحدة بحال هكا. كابلي عندي خدام، وبالطريقه كما قلت لكم هكذا كنشدانيها بهذه الطريقة هذه. انتم يعني كنشد بهذه الطريقة وكنخدم المسائل ديالي على حقهم وطريقهم، باش ملي كندوز العمارة كندوزها بطريقة سلسه، يعني ما نبقاش كل مرة نقطع عادي ونعاود ندير هذه، كنخدم دقه واحدة. وهذه العقد ديالها ملي دفعت ليها 150 عقده. هذا القب ديالي، القب هو هذا. ندوزو في هذا الوجه، ردوا معايا البال. donc هذا القب ديالي ها هو، بندوز ليه تا هو العمارة ديالته دقه واحدة. القب كما قلنا راه deux pièces، هذا دوزتو مرة واحدة، درت ليه تبطين دقه واحدة. هانتوما كلشي خدام زوين على حقو طريقو. دوكا نمشي للهبطه ديال الجلابه. عندي هاد الطرق باش بغيتكم انا تخدموا. الحدقات والحادقين. بالطريقة هذه الانسان يخدم ويخدم مرتاح. وبارطاجيو الله يجزيكم بخير باش توصل المعلومة لمواليها اللي بغاو يتعلموا. كما قلت لكم هذا الصباط في 351 مريقل، السنان هابطين والحمد لله كلشي على ما يرام. انا كنفيكسي يديا، اش كندير؟ كنفيكسي يديا، ما كنخليهاش تبقى تمشي وتجي. الا بغيت تخدم ديما نفيكسي يديك بهذه الطريقة هذه وخدم على راسك، ما تضيعش الوقت. ها انتم يعني باش ما ضبطتي اموراتك تكون داكشي زوين. هذه جلابه deux pièces، واحد الجلابه بتطلع من داكشي الرفيع، وغنشاركها معكم ان شاء الله من تفينا، وحتى من ال finition ديالها غنشاركها معكم ان شاء الله. انا دوزت دوك دقه واحدة، دوزت كلشي. انا خيط السهلة زعما ميمكنش، واخا الخيط اللي تقطع اييه تبقى تقطع. دروكا ندوز العمارة ديالتي دقه واحدة، كلشي ندوز دقه واحدة، ندوز عمارتو. حيت كنخلي الدوفوات الاماميين كلهم كنخليهم محلولين باش يجيو المعلم يجيو ساهلين. وكما قلت لكم ديك النهار الوجه ردوا معايا البال، هانتوما ردوا معايا هنا مبومبي، هما كيبان لكم في الفيديو مزيان. هنا ساقيه شفتوا، هانتوما كتكون هنا مبوطه. هذا هو الوجه، هذا هو الوجه ديالها. دوكا بنخدم المسائل ديالي بطلاقه باش نكمل المسائل ديالي حقهم وطريقهم. كي جاكم هذا اللون اللي درت ليها اللون ديال الداخل. دوكا هاد الشكل هذا اللي ولا دوكا هاد اللون ديال الداخل. كما كتشوفوا كلشي ميسور الحمد لله، ما كيكونش فيها défaut ولا غرام، خدمة على حقها وطريقها. الغرزه ثلاثة الصغيرة ماشي ثلاثة الكبيرة، حيت ملي كتهبط السنان كتولي الغرزه صغيرة، الا طلعتي السنان كترجع الغرزه كما هي، بحال كتعاود تزيد تنقص ليها في ال programme. هذا القدام ديال الجلابه ديالي، وقولوا لي التعليق ديالكم كي جاكم هذا اللوين درنا ليها، حيت هذا اللون هو اللي بغينا نديرو. هي خيطنا ديال الدخلاني ديال القميص الدخلاني. ردوا معايا البال الدقة فين كتهبط البرا. باش يبان لكم كيفاش كنشد العماره. انا شبعت واحد شوية باش تبان لكم كنشد العماره. العمارة كنديرها في اليمين ديالي والطرسان كنديرو في اليسار. القبة هو انتم. كتكون عندك شي ضريبة كتحاول ترجع لها ديك الساعة، ترجع ليها بحال هكا. شتي راسك بانك فلتت لك الغرزه بشي قنيطه في البلاصة كتعاود ترجع، ما كتسناش انت تعاود ترجع ليها. دروكا القميص، القميص ديالنا هو هذا. هو علاش خدينا اللون باش خدمنا الفوقاني ديالو. قلت لكم راه كاين واحد الجلابه طايره بالكحل، خلاص ما بانش الكحل ما خيطوش معكم، نفس الديكور ديال هذه نيت، ولكن غادي نجمعهم بجوج هما نصورهم لكم ان شاء الله تعالى. حتى الجلابه طلعت داكشي راه فيها غوزيه ومديور ليها الداخل ديالها بالكحل، مزوق ليه واحد التزواقه مطروز بالطراز الرباطي ديال الكمبيوتر. فجبتو مولاتو هكا كنت نصور معكم هذيك، ولكن بان لي داكشي ما غيبانش مزيان. ارتأيت هذه اللي باينة واضحة، نعطيكم معلومات عليها. المهم الحاجة اللي توصل الموالين الناس اللي معايا ان شاء الله يعني الحريفيه والحريفيات، نوصل لهم وتبان لهم ان شاء الله مزيان. وما نخافوش من الماكينة، خدم على راسك، راه المسائل اللي كان عندك البياس ديالك ناضي خدام وخايف الله سبحانه وتعالى وبينك وبين الله سبحانه وتعالى احسن ما يكون. ماشي كنبيعو ونشريو مع الله، كنبيعو ونشريو بهكا باش كنقول لكم باش انا نشدو شي حاجة، ما بين اللي عطينا شي حاجة. رحمه الوالدين اللي بغينا، اللي بغيتوها لنا راه مزيان، كنتو كتعطيونا رحمه الوالدين راه داكشي هو اللي بغيناه، حيت رحمه الوالدين راه ما لقاوهاش، ماشي تستاهل باش انك تنالها. والله يرحم لكم الوالدين، ديهم معايا الله يجزيكم بخير، دعواتكم راه مستجابة. عندنا طموح باش نزيد نطوروا هذا المشروع ديال التخيط، ديال التعلام ديال الخياطة التقليدية، الاسس ديالها بطريقة جد حديثه، لا شو يعني ما فيها حتى شي حاجة ديال المزايدات. انتم المسائل راه غادي كيبان المريض ديالو. دوكا ندوز للكوتوره ديالتي الثانية، بقاو معايا حتى الاخر الله يجزيكم بخير باش تشوفوا كل حاجة كيفاش دار، باش انكم نتوما تكون عندكم دراية ملي كتبداو جلابه كمبتدئين، تبداو جلابه تعرفوا واش كديروا ليها من الاول حتى من حتى للزيد. راه فيا اللي قطع يعني الفيديو. كنقول انا باش ما صورت معكم فيديو كامل مرة وكنت غادي كنصاوب الريقل باش كنشوف الامور ديالي كي دايرة. باش ما ترجعش ليا، كنا كنعانيو واحد المشكل كتجينا بحال مبوطه من الداخل، ولكن هنا كنحاول انا ما تجينيش هكا. شتي كتجي من الداخل، كتجي من ناضيه، ومن هنا كتجي هي هذيك. ردوا معايا البال اش كندير، واخا كنسربي راه كنحاول. ضبط الامور ديالي، انا كنتم غادي وكنريقل. انتما كتشوفوا تبارك الله كلشي ميسور، هذا بفضل الله الامور تكون غادية. دوك راني دوزت الكمام ديال الجلابه وديال كلهم دوزت لهم. دروك ندوزو الكابلي ديالنا، ردوا معايا البال. كما قلت لكم راه كنخدم انا بالعكس، باش كتجيني دقه على حقها وطريقها. ردوا معايا البال، انتم كتجي مفينيه مع السفيفه. القميص ديالنا تا هو كيطلع. نكمل ان شاء الله الدورة هنايا وهاني معكم ان شاء الله باش الساعات نخلي ما نطولش عليكم. نكمل ان شاء الله هذه ندوز دوكا الكابل كلشي نكملها وهاني معكم ان شاء الله. انتما كتشوفوا كملت المسائل ديالي، هما دوزت لهم كلشي المسائل ديالهم، ها هو وقفت كاملهم. هذا القدام ديال الجلابه، يعني هذا ما كنلصقش الكتاف ديالو، الكتاف ما كنلصقهمش، كنخليهم لي هكا باش الساي ديال ليا كتر فيه هاد 35 سنتيم هنايا الدولار والدبانه، ويجي شي حاجة زوينة ولا وقيته بيكون هابطين حتى لتحت. نقبطه ونخليه كما هو، خاص ماش ندوز ليه المسائل ديالو، هو نجمو هادي الجموع ديال المسائل راه باينين. الجموع ديالو راه فايت جمعت معكم مرارا وتكرارا، ماشي مشكل، نجمع معكم حتى هذا باش تكون عندكم دراية ان شاء الله تعالى باش يجينا القب ديالنا بهذه الطريقة هذه. القبة ما نديش لي كترفين، ضروري من داك الكلام، ضروري منه. انتم شي حاجة اللي هي ساهله. وكان جلابه كنبدا معكم من الاحتر الزيت، ندوز الكابري ديالي هنايا، هنا غندوز عمارة حيت هذا واخا داك قلبته، ندوز لي عمارة من هاد الجهة باش يولي عندنا deux faces، عمارة من هاد الجهة وعمارة من هاد الجهة. الكوتوره كندوزها ليه بهذه الطريقة هذه. هانتوما المرة الثانية غندوز ليها بهذه الطريقة هذه باش تكون عندكم معلومة، باش الساعة وقت ما بغيت ديروا deux faces ديروها هكا. كندوز عليها بهذه الطريقة هذه. دوكا باش نسالي معكم القميص حيت الوقت ما بقى والو المغرب. هانتوما كتجي كتولي deux faces، كندوز ليها بهذه الطريقة هذه وما كيبقاش عندك مشكل فيها، كتكون لداخل، كتكون الامور غادية هي هذيك. السلام عليكم، عاود رجعنا ثاني كما قلنا بغينا ندوزو كالقميص ال double ديال داك اللبسه هو هذا. بقاو معايا حتى الاخر باش نوريكم حتى هو كيفاش ديروا لكل حاجة ديروا ليها. نسخ الكتاف ديالي هما الاولين كما القاعدة اللي كندير ديما نرد البال الوجه ديالي، ديما نرد البال الوجه ماشي ديالي انا الوجه ديال الثوب، باش نكونوا كلنا واضحين. واخا صايمين ما راه باقي عاقلين كنردوا شوية البال. هانتوما ردوا معايا البال هاد الطريقة هادي، هانتوما الكتاف ديالي بهاد الطريقة هادي، ونحاول ما ندخلش فيهم حيت شحال من واحد ملي كيبيدوا الكتاف كيدخل داكشي راه غادي حدو قدو، داكشي خصو يكون عبار. فهمنا الناس وما فهمناش. هانتوما انا الكتاف ديالي هما دوزتهم، من دوز ديال الكابلي ديالهم. انتم ردوا معايا البال، كندوز دروك على الجهة كلهم دوزتهم واحد الجهة، ما كنفرقهمش بحال قدام ديال اللباس اللبسه، لا هذا راه مسلم، هاد الثوب هذا راه مسلم في واحد النوع. هانتوما هانو الكتاف ديالي هما الاولين، عاد كنجمع قدام ديال القميص ديالي وكنخلي فيه 35 سنتيم. دروكا بندوز القدام ديال القميص، ها هو هذا، درت 35 سنتيم. ضروري من الكران بهذه الطريقة هذه، ضروري كما قلنا الكران، ضروري منه الكران. ردوا معايا البال فين غندير الملاقيه، راه هذيك النهار كنديرهم في السقلي ولكن دوكا نديرهم بالكابلي. ردوا معايا البال، كل حاجة غادي نشاركها معكم ان شاء الله من حتى الزيت. دروك هذا توب خفيف ندوزو من واحد الجهة ماشي مشكل، ندوز couture ديال تي direct، يعني ندوز كابلي فوق من الخدمة بواحد الجهة. هانتوما ردوا معايا البال، غندير دروك لهنا كما قايدة، هنا غنحبس. Donc خدمت معكم ديك المرة لقيت بالصقلي، هنا نخدم معكم بالكابلي. هانتوما donc راني قلبت الثوب لداخل. بالنسبة للجلابه خدمت معكم ديال المخزنيه ما درتهاش، حيت علاش؟ حيت بغطيناها الودينات، هادي ما كاين لا ودينات لا والو، حيت هذا قميص. هانتوما ردوا معايا البال. هانتوما ملي كنبغي ندور البرا كتهبط هكا، شفتوا؟ هانا هانتوما هانتوما سنتيم وكندور يديا باش كتجي الخدمة دايرة. هانتوما هادي راسية، هادي راسية، هانتوما كتشوفوا هانا. هانتوما هنا ال finition، هنا هذا من الداخل، هذه من الداخل انا كريتها، ها la rythmo درت لها la rythmo ديالها. هانتوما ها دروكا ندوز الفتحة ديالتي. الفتحة هي كنقلب ليها على حساب العمارة ديالها. هانتوما وبارطاجيو الله يجزيكم بخير باش تعمل فائدة ان شاء الله. بينا كاع الاغلبية ديال الناس كلشي توصل من المعلومة على حقها وطريقها باش تفيد. فاش هادشي ان شاء الله تينتشر الصناعة التقليدية المغربية راه فيها ما يدار، والحمد لله على كل حال. بنزلو بها القدام. ندوز العمارة الفتحة. نرد البال دائما فين كنحط السيفه ديالتي باش ما تجينيش مفرقه، حيت كاين بعض الاخوات كيسولوني وكتجينا العمارة مفرقه. خصني نبقى نشوف هنا، ماشي نبقى نشوف انا في السماء، نبقى نشوف قدامي نعرف فين كنحط البرا. وانتم ردوا معايا البال كي درت ليها انتم. كلشي باين لكم، يعني وضوح الشمس. هانتم هانتوما ردوا معايا البال. خمسة علينا الحربية ود المغرب. هانتوما تصايد ندوزو عادي. الوقت شوية ضيقت ما شاء الله، الحمد لله على كل حال. حسب المغرب. هنا غادي نخليها ان شاء الله تعالى، المهم غادي نتلاقاو ان شاء الله باش ما كاملين من الفطور، وان شاء الله نكمل الدرس ديالنا ان شاء الله. اللهم يسر ونبارطاجيو. وكما قلت لكم ندوزو الكابل ديالنا، بقاو معايا باش نوريكم كي ديروا دوزو. نكون ردوا معايا البال هاد الضريبة هنا، دائما هاد البلاصة هادي كنحاول نركز عليها، ردوا معايا البال مزيان. هاني قربت عليكم، هادشي راه كيهمكم ضروري، خصوصا هاد القناة هادو راه ماشي ساهلين. شحال واحد كيقول لي بانه راه كيجيو شوية فيهم ال défaut، انتم ردوا معايا البال. كنضرب البرا كندخلها في الثوب باش كنتحكم انا فيه كما بغيت. ردوا معايا البال مزيان، نفس الطريقة نيت. انتم شفتوا كندور الثوب كندورو بواحد السلاسة اللي ما يمكنش يهرب ليا. انتم ردوا معايا البال، كنت شفتوا كنهز الكابلي باش تبان ليا فين محطوطة البرا بهاد الطريقة هادي. دوك المسائل دوك البلايص تما ما كنحاولش نسربي فيهم. دوك غندوز الكابلي هنايا باش نمشي ندوز المسائل ديال ندوز العمارة ديال ال col. وردوا معايا البال في ال finition ديالها والطريقة باش نشربها. المهم كاين شي ما يدار ان شاء الله تعالى باش انتم ردوا معايا البال. كا ولا ما كا، التعليق ديالكم كيهموني، قولوا لي شنو بان لكم. ردوا معايا البال الطريقة اللي بديت فيها انتم. ضروري من الطريقة هذه. هذا القنت ديال ال col، كنحاول نبعد ونقرب شوية مرة مرة باش تيبان لكم كنت ندير. وهاد المسائل راه كيهمكم، حيت هاد المسائل هي البلاصة الحساسة، هي هادي، هادي هي البلاصة الحساسة، وخصني نرد البال منها، ماشي نخدم غير هكاك عشوائي. نرد البال مزيان ورد معايا البال. كندير السيفه، كنشد باليد اليمنية واليسريه كنتم غادي بها وحده وحده. وملي كنقول لكم ردوا معايا البال، ردوا معايا البال. ردوا معايا البال هنايا كندير ليها، تيقولوا لها الحوته، هادي كيقولوا لها الحوته. بعض المرات كتجي سميتها هي هذيك، بعض المرات ما كتجينيش. شتيهم كندير لها، انتم ردوا معايا البال مزيان باش تجيكم الحوته زوينة. هانتوما وردوا البال، كنشوف هنا في جهة، هانتوما من تمايا من جهة الصباط، من وسط ديال الصباط كيبان لي فين حط السيفه وفين غنضرب البرا. ماشي كنخدمو انا عينيا في السما وكنشوف خص تجيني داكشي القنيته تجيني هذيك، لا. كما قلت لكم هانتوما دخلت البرا في الثوب باش ندور كما بغيت. هنا واحد الضريبة، هنا غنضرب لها واحد الكرام، شفتوها؟ باش حتى شي حاجة بغيت ديريها على القاله كنحيدها. وتا المقص يلعب الدور تا هو، الا كان عندك باش تفيني راه كيلعب الدور تا هو. ردوا معايا البال. واخا الثوب ديال هاد المسلم، هاد الماركة هادي شوية قاصحة في الخدمة، ولكن راه ماشي مشكل، حيت لابد خصك تخدم. ردوا معايا البال، شتي القنيتات كي دايرين جاو لاصقين. وردوا البال ملي كتقربوا يديكم من الماكينة، ردوا معايا البال، ماشي كنخلعكم، لا، خدموا على راسكم. انا كنفعل العكس، كنقول لكم خدموا على راسكم. ردوا معايا البال، هاد القنيته هادي كندير ليها، ها انتم كنحاول نقرب باش تبان لي، حيت كنشوف الكاميرا كتبان لي بانه ما بايناش، بغيتها تبان لكم. ها انتم شفتوها، حيت هاد القنيته هادي حتى هي راه من الاهم. ها انتم راه ما كان الفوقانيه بالنسبة للعماره ما كنجبدهاش، باش نكونوا واضحين. ردوا معايا البال، كندير القنيته هادي ما كنجبدهاش. دوك ردوا معايا البال، انا غندير الكران، ضروري من الكران، هو اللي كيخلي الدورة ديال العنق تكون باينة على حقها وطريقها. وكنضرب غير بالراس ديال المقص. قولوا في التعليق الله يجزيكم بخير واش هادشي اللي غادي نبيعو واش هو هذاك، وبارطاجيو. تكون بخير. القناة ديالتكم وين تكبر وتكون الافادة ان شاء الله تعالى، وكاين ما يدار، والاراء ديالكم راه كيهموني. انتم ردوا معايا البال، كندير هذيك شتيها، ديك الطريقة كندير ليها على البرا راه داخله في السفيفه والكابلي. دروك اش كندير؟ كنتيري الثاني، كنتيريه مزيان، والفوقاني كنحاول ندخلهم شوية بشويه. انا هانتوما ردوا معايا مزيان، هاك ردوا معايا دابا شفتوا هانتوما باش يبان لكم مزيان. انا قربت لكم باش يبان لكم مزيان، باش واحد ما يقول لي راه ما شفت والو ما درت والو. انا كنحاول هانتوما شتي كنتيريه، هانتوما لا ما عمرك تخليه يقرب لهذاك الماكينة اللي كتيريه. الماكينة انت هي كتقيدي ويدي كتخليها بلاصيه بلاصتها، ما تبقاش كتلعب. ردوا معايا البال هاد الجهة هادي. ردوا معايا البال هاد الجهة مزيان. ديما البلايص نتوما شفتك تدور العمارة كتدور، كيدور الثوب. انتم شتي كي دايرة؟ علاش كنتيري الثاني اللي فيه الكابلي والسيفه كنخليها كتبقى تنتيري تندفعها بشوية بشوية باش تجيني زوينة. ضروري من الكران حيت هو الخدمة، هو ال finition. ردوا معايا البال مزيان، الله يجزيكم بخير. فهاد المسائل هادو ضروري منهم، خصوصا ال col، البلايص الحساسة اللي كتبان راه ما خصكش تفوتوها. اسمح لي ضربني البرد ما شاء الله. صافي مشتو الطريق كندير كنرد البال. كتردوا لي البال ملي كنهز الصباط مرة مرة، بحال خصوصا داك الجوايه القاصحين كنحاول نهز شوية، علاش شوية الصباط باش كتزيد لقدام شوية. دروك راني قربت البلايصه، ردوا لي البال. متيري دروك هذاك متيريه، وكان غادي وكنقلب شوف واش كندير. باش الامور تمشى بسلاسة. ردوا معايا البال لهاد القنيته هادي. هانتم حيت البلايص كما قلت لكم، البلايص اللي هما ضروري منهم خص دارو، لابد غنفزك ديك الجهة تمايا، كندير شوية ديال اللعاب باش ملي نقطعها ما تسربش. شفتوا؟ ردوا معايا البال. ردوا معايا البال هاد القنيته اش غندير لها. هانتوما ضروري كنسرح الثوب، ما نخليش الثوب مكمش، كنسرح الثوب ديالي كله باش ملي نخدم وانا مرتاح، ماشي نخدم وانا مبرزط. وكان غادي وكنقلب، كنتم غادي وكنقلب. ردوا معايا البال الحوته. انتم واش بان لكم؟ انتم كما القاعدة، وكندور الثوب كما بغيت، يعني الثوب انا كندير فيه اللي بغيت، ماشي هو اللي يدير فيه اللي بغا. لا، انتم انتم ردوا معايا البال. هذيك الجهة تنيتها. باش تجيني القنيته مقاده. ال col ديالها دروك شفتو تيبان، ال col كيبان على حقو طريقو، ال col جاي ناضي. كما قلنا ملي كتشرب يعني ملي كترخي العمارة كتجي الحقه وطريقها. هنا واحد ال défaut بان لي هنايا نشاركو معكم باش نقول لكم الديفوات كلشي، ماشي انني كما كيقولوا نعلموا قطع الواد ونشوفوا رجلي هنا. هانتوما لابد خصني نحلها ونعاودها من جديد. شفتوها مزيان؟ يعني راه défaut باين غيدير لي واحد المشكل ديال واحد الجهة كبيرة وواحد الجهة صغيرة. يعني هاد الجهة دوكا اللي داخل فيها السنتيم غتجيني صغيرة على الجهة الاخرى. اش غادي ندير؟ donc انا حليتها ونخدم المسائل ديالي عاوتاني من A Z ونرد البال. كنتم غادي وكنخدم، ماشي كنتم غادي ونخدم هكاك، لا كنخدم وكنخدم بنظام. شفتو كندير ليديا؟ قولوا لي شنو بان لكم في التعاليق، هادشي واش هو هذاك ولا لا. هانتوما واش باقي شي défaut؟ المسائل ديال كلشي مزيان، الحقه وطريقه. يعني كنخدم وكنريقل. ردوا معايا البال القنيطه، القنيطه ديالتي هي هادي. ردوا معايا البال ضروري ما finition، الا كان عندك القسمة ديالها كتفيني وكتخدم مرتاح. ردوا معايا البال، ردوا معايا البال القنيطه هادي مزيان، اللي خدمتها معاكم بزاف. قفاطن دروك، قفاطن ندير السقلي دروك، هذا ديال الحرير. قولوا لي شنو بان لكم. عندك مقياس بحال هكا ولا عندك مقياس ال finition ولا ستيلو نطورنو في سقي وقت تصاوب بها. هانتوما قولوا لي اشنو بان لكم في التعليق. يعني القناة هما الاساسيين، ما بيناش بان بحال كاين شي خدومه شي حاجة تما كاع، بحال كاينه قنيته عادية. هانتوما شنو بان لكم؟ اللهم يسر. المسائل مزيان. دوكا ندوزو الكابري ديالنا عكس عقارب الساعة، كنخدمو دوكا نعكس باش كيجيني على حقو طريقو. ردو معايا البال. تما غادي ندير ال finition ديالي، يعني كندير عكس عقارب الساعة. ردو معايا البال كندير ليديا هاد الطريقة باش نخدم انايا. ما كنخدمش الثوب ما كملش، لا ممنوع، كنخدم الثوب كنبقى كنريقل فيه. ردو معايا البال مزيان. شفت ال col كيدور، يعني ال col غادي مفيني الحمد لله بخير وعلى خير، مفيني مزيان. هي شوية الصبر اللي بغات الوقت، ماشي ما كيبغيش العصب، كيبغي شوية بنادم الانسان يكون relax. هانتوما الامور ديالك كتقاد على حقها وطريقها. هانتوما وملي كندير الطريقة هادي كنشوف البرا فين حاط، فين بغيت تحط الترسان، تحت الكابلي. هانتوما ردوا معايا البال القنيطه الحوته. نفس الشكل تماما. اذا درت في الفتحة اللي كندير دروكا في الصدر. هذا واحد الموديل زوين نخدمو للسيدة، طلع على حقو طريقو بال quatre fils، قفطانها وجلابها بطل تحت راه كلشي مضبوط. غنشارك معكم ان شاء الله ملي غادي يطلع ويوجد، تا هو نشاركو معكم ان شاء الله في الجموع ديالو ان شاء الله ملي غادي نجمعو، تا هو نشاركو معكم. باش تكون الفائدة على حق طريقها. ردوا البال ديالي. دوك انا نقرب ال finition باش ندوز معكم واحد الطريقة ديال الكمام ديال بنلصق معكم واحد الجهة، بنلصق معكم باش طولت عليكم شوية، ولكن هادشي اللي كاين. نوريكم واحد الطريقة اخرى، كندوز لكم direct وكنجمع نجمع الجناب ديالو كندور. شوفوا ردوا معايا البال، ممكن ما يتشاف ان شاء الله في الاخر ديال الفيديو. ردوا معايا البال مزيان كي درت لهاد الجهة هادي، هاكا بهاد الطريقة هادي، الكران او لا ريتمو، المهم بحال بحال، يعني كندير مشاريين الماكينة باش تعطيني العقيدة بحال هكذا. ردوا معايا البال دوكا اش غندير. الامور ديالي على حقها وطريقها. المهم كما قلت لكم الصنعة راه زوينة، اللي يعرف ما يدير ليها. هانتوما ردوا معايا البال، قولوا لي شنو بان لكم في الاراء، في الراي ديالكم وفي ال commentaire ديالكم. كان فيني المسائل ديالي على حقها وطريقهم. دروك غادي نمشي لكم ديالي، لكم ما غاديش ندوز ليه الكابلي، غادي نستقبل لكم بوحدو، وغادي نجمع الكمام ديالي وندوز تصل ال câblé direct. ردوا معايا البال الطريقة اللي غندير، وكنخدم وكنريغل. بالنسبة للثاني راه ما كنجبدوش، الفوقاني كنحطو فوق منه direct مباشرة. دوكا كنقلب كنشوف واش في الوسط ولا ما نشوفش، حيت كاين واحد الكران تما كما قلت لكم في الصاله، ضروري يكون ديال الكران، نشوف فين كاين تما، ضروري من الكران باش ما تهربش لك الخدمة. هانتوما كاين شي حاجة ديال الشياطه كاع. donc غادي نلصق لكم ديالي، الاغلبية كندير معكم كنلصق لكم كنجمع لكم وكندوز الكابلي. دروكا لا، ندير لكم واحد الطريقة اخرى باش نشاركها معكم. ردوا معايا باش تكيد التوب شوية ما شاء الله عيان. دوكا ردوا معايا البال، نفس الطريقة اللي كندير ولا كنديرو الكران ديالي ضروري منه. وكما قلت لكم كنخدم وكنقلب، ماشي كنخدم وكنخدم عشوائي وعيني في السماء، لا كنخدم وكنقلب. بغيت نخدم خدمة اللي تدي الكليانه خدمتها وتقول الله يرحم والدينا عليها، ماشي تديها. انتم ردوا معايا البال كي جاي داكشي جا مفيني، وتما كنكراني حتى هو ضروري كنكرانيه. غادي كنخدم وكنقد، ما كنخدمش وانايا direct مرك، لا حتى كنريقل اموراتي وكنزيد. ها انتم اش بان لكم؟ داكشي غادي بسلاسة، ما كاينش الحمد لله كاع défaut. كنقلب كنشوف واش مريقل داكشي وما مريقلش، باش ما تجيني واحد الجهة شايطه ولا تقول لي مصلوح، لا ما كاين مصلوح لا والو، من يديك. الا كانت مكمشه من يديك. هانتوما ما كاينش ولا غرام ديال ال finition ولا غرام ديال ال défaut تما ما كاينش. donc ندوز الكابري ديالي، ردوا معايا البال كندير ال finition ديالو. وبالنسبة للجهة الاخرى غنخدمها باش ما نطولش عليكم. المهم راه الطريقة اللي بغيت ندير هذه بحال الطريقة ديال الجهة، نفس. ردوا معايا البال مزيان على هاد المسائل هادو، هاد المسائل هاد الملاحظات راه يفيدكم 100%. وكان تم غادي وكنجبد الثوب، ما كنخدمش وانا دائما كنتيري الثوب دائما باش ما يكونش كاع والو مكمش. انا خص عجبني انا هو الاول، عاد تعجب السيدة اللي بغيت لبسها. ومن المصلوح كما قلت لكم المصلوح هذا كيفيني، اما انا راه ما كندير والو هنايا، انا كنقاد الامور ديالي من الاول. ردوا معايا البال كندير الدورة وكيفاش نفينيها. ودائما الثوب كنجمع من واحد الجهة كندوز لواحد الجهة، انتم ردتوا البال كندوز لواحد الجهة، ما كنفرقهمش منصة. اللي كنفرق منصة هو ديال القدام ديال الجلابه ولا ديال القميص. ردوا معايا البال كندير لهنايا. غندور direct هنا، وجمعتو هذا لواحد الجهة، جمعتو لجهة اليمين، جهة اليسار، جمعتهم بجوجهم لجهة اليسار باش ندور عليه ال couture direct. وكاين ما يدانيش هنا، كاين فيديوهات اخرى بيتحطوا ان شاء الله. غير لما ضيق الوقت في الايامات المباركة، الشهر المبارك، اما راه كاين ما يدار ما شاء الله. دروكا راه كابلي درت به كاملة، انتم قولوا لي في التعليق الله يجزيكم بخير شنو بان لكم في ال finition هذا. ضروري كنجبد، ما نخليش الثوب ولو يهرب هكا ولا هكا، ونخدم انا مرتاح. ردوا معايا البال. هنا غادي نفيني المسائل ديالي، انتم اش بان لكم؟ هنا كنفيني وكندير la rythmo ديال تيركي وقع الكلام ديالي ولا ال rythmo ولا اللي بغيتو نتوما، ماشي مشكل، كل واحد باش يفهمها. انتم هادشي بسيط وخفيف وظريف. الله يوفق الخير، ونتمنى من الله التيسير والتوفيق ان شاء الله تعالى. ودعيو معنا انتم، الامور ديالي راه هي تيسرت. بارطاجيو الله يجزيكم بخير، ودعيو معنا الله يسترنا ويستركم دنيا واخره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.